الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا عالم الغيب والشهادة. هو الله هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة. هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. سبحان الله عما سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور.
المصور له الأسماء الحسنى هو الله يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض سبحان الله وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله